انا الحبيبة ديالي، مرحبا بك. خالتي الدريسيه، كنت ديما كنصيفط لك باش تطلعي. اييه. اليوم يلاه كتاب. خالتي الدريسيه، انا مزوجه 4 سنين هادي، وقعوا لي مشاكل مع دار راجلي، صافي دابا عزلنا. شحال من عام؟ 4 سنين. اييه. دابا ملي عزلنا ولا بحال دوك المشاكل اللي كان كيفرغهم في دارهم ولا حاضي معايا انا. كنتو ساكنين مع دارهم في الاول؟ اه. كان حاضي دارهم، ملي فرق معاك حاضيك انتي؟ اه. راه كنا طرات لينا، انا كنت عايشه مع دارهم، نهار اللي فرقت انا وياه عاد عرفني على حقيقتي. قال لي راه ما كانوش كيظلموك انت، قال لي راه دوك انا قالها لي. راه عين كتابكات، راه عين كتابكات وما كتحشموش، راه انت راه باينة فيك مجرمه. قال لي انا عاد عرفتهم ما كانوش كيظلموك. حتى انا قالها لي. كيحاميونا عند مواتهم، ملي كنخرجوا كيخرجونا كيلقاونا zéro غير بحال البرطوط. غير فرق ليا ونعجبك، باغا نلبس اللي بغيت، باغا نلبس اللي بغيت. نهار اللي فرقت لبست واحد ال peignoir ديال الحنش، اللون ديالو ديال الكشه، هذوك الكشات، هذوك المزغبات. قال لي هذا هو التفركيس اللي وعدتيني. لا لا، انا باغا نلبس داكشي اللي باغا، انا راه باغا نلبس تفركيسي، راه باغا نفرق، انا باغا ناخذ راحتي، باغا نتبرع. النهار اللي فرقت لابسه واحد ال peignoir غليظ بحال الكاشه اللي كنا كنتغطاو بها. قال لي هذا هو التفركيس اللي موعداني به. قال لي راه ما كانوش كيظلموك، راه انت واحد المجرمة، راه عين كتاب قالت راه ما كانوش كيظلموك. لا، انا دابا شمن مشكل؟ ودابا فين ما ينوض يقول لي بغيتي تمشي غير سيري. كينتقم منك. بغيتي تمشي سيري. غتبقاي اخر مرة لقيت واحد النمره. لا عاد سيري، راه جوج سيري، راه قلتي لي جوج سيريات، وقال لي بغيتي تمشي سيري، بغيتي تمشي سيري، قال لي الا بغيتي سيري، راه قلتي لنا ثلاثة المرات. كملي، سرتي ولا ما سرتيش؟ مازال، دابا في دارنا. داكشي بغيت نتشاور معاك. وباقي ما قلتي والو، قلتي لنا قال لك سيري. اه، كيقول لي كل مرة يقول لي سيري سيري، بغيت غا هضره جوج يقول لي بغيتي تمشي عا سيري. نعبر عليك. كيطلع لي الدم، ما كنكونش من العاكزين، كنقولوا ديري لدارنا. ما يديك زعما ما عرفاش الطرقه، انت ما كتخلي لا حي حي لا ملاحة. ما قلت له ما بغيتينيش ديني، قال لي انت الطوبه ديال القوادس، ما بغيتينيش ديني عند با. قال لي انا نديك، انت الطوبه ديال القوادس. قال لي قد قداش واحد، قال لي يلاه نعطيك الغرق، ما بغيتينيش. لا لا، انا كيجيبني. ما بغيتينيش ديني عند با، قال لي انت قد هذيك الطوبه ديال القوادس اللي كتريني في الدروبه وغنديك انت. قال لي راه راسك كتقولي له بالعاني ديني. اه. كديري حتى هو ما كيكونش تعجيز. كيجيبني وكيجيبني. كيديك لداركم. كنجلس 10 ايام نولي نقلب عليه. ديري كتعيطي له، قلتي كتعيطي. ايوا صافي، هاد المرة. اختي كيكرفصونا ملي كنمشيو غضبانين. انا كتقول لي جابك الله اللي ما بغاش يتقود، ها جاي لي نيت هاد الملايات وهاد الهراد شاب انت شحال هادي ما صبنتهم، يلا ها جاي لي، ها جاي لي، راه باقي فيك الجهد. امي كتقول لي يمين يمين ما تربتينو. ولا رحمه فين ما نجي غضبانه يعجبها الحال، ما بغاش يتقود، اجي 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 ودير لي واحد الطابليه، يلا هاي لي خلطي لي على هاد الهبناته، خلطي لي بيدي، خلطي خلطي مزيان. واحد النهار جا لقاني اقسم بالله شعري طالع للسما، واحد الطابليه دايرة فيها جيب واحد مشرد ديال مولا رحمه، اقسم بالله بحال خدامه في الدار. لا لا. ديني خلعتها خلعتو، قلت لها ولا واش هاد الحالة فين كتخلينا؟ قال ديرينا عطينا نعكرو شوية. حتى الا جا الراجل يدينا لقانا زيانينا في ديورنا، اقسم بالله حليت له الباب وانا نقول له ويلي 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 ويلي، لقى شعري طالع حتى للسما، اقسم بالله. وانا ولا كيبقى فيا الحال بزاف على هاد كل مرة سيري. ودابا راه ولفتيه المشيان. كتمشي كياخذوا راحتهم، والله حتى كيفرحوا ملي كنغضب. اقسم بالله انا قالت لي اختي، قالت لي راه كياخذ راحته. اقسم بالله انا كنت كنمشي غضبانه، هاوي يلاه مصايبه طلع، يلاه مصايبه انايا الدورة ديال السدادر، غادا دايا امي الله يرحمها في ساحة الشهداء، الشمس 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 والطلطيله، وشاري الخزامه وشاري اللاواط، هذاك مول اللاواط كيفرش وحنا كنرميو الخزامه، هو كيفرش وحنا كنرميو الخزامه، وواحد كيخيط، واحد معايا امي الله يرحمها في ديك العصعيصه ديال ما بين 12 و 2، وانا غادا امي الله يرحمها بواحد الجلابه كلها مقطعه من الجنب، حلات لي الباب قالت لي مالك؟ قلت لها امي راه عايرني، قال لي مال امك؟ قالت لي وفين سدادرك وفين شباكيك وفين طباسك؟ انت ما كتقولها فين المنطق؟ جاية ليا في جلابه مقطعه بحال مولات اللبن، وها جلابه، وبقاو فيا هذوك السدادر اللي فرشتهم انا، امي الله يرحمها قالت لي بقات فيا الا على المكلفه اللي هزيت على دوك السدادر، زعما من هنا واللاواط من هنا والثوب من هنا، السيد يرمي اللاواط وحنا نرميو الخس. ملي قديت الصلاة نقرب ما عجبتش الحال، راه الباب، ايوا وانت انا ما كنرضاش كون انايا شكارتي ونزيد حالاتي انا ولدي، ويقعد لك هو مقرد لك في الطلامط مع راساتو هو والدي فرحان، وتقول لي فين هي ال gourmette اللي في عنقك؟ نقول لها امي نسيتها، تقول لي سيري جيبها علاش؟ غيعطيها لالاك. تقول لي سيري جيبي ديك ال gourmette، سيري جيبيها عاد اجي، راه دابا واحد النهار عرفتي اقسم بالله مات جارهم وما جا عندي حتى على 10 ايام واقيلا ولا 8 ايام، وانا كنتنكد كنقول لهم مشيت نعطيك وراه قردات فوقهم شي وحده، انا كنتغدد على الطلاق. انا خليت حرمه راسك من الجاب من البلاغي، وحرمه راسك كتقدي في ديك الدار في الاخر يقول لك جمعي قشك الله داكم. انا خليت الحوايج في السلك. باك تيقول لك دابا شتك امك تتقول لك تمشي عند راجلك وديري ما بغيتي، مشينا عند راجلنا قال لك سيري عند بوحدك، ما عرفنا شكون اللي مسؤول علينا، بقينا تالفين. انا مولا رحمه كتقول لي تعال تمشي الليل لدارك عند راجلك وديري ما بغيتي، مشينا عند الراجل قال لك سيري عند باك، وبقينا عارفين فين غنمشيو شكون اللي مسؤول علينا. اقسم بالله كنت مقرده 8 ايام، والدري جاتو السريسره كتجيب لهم الله رحمه كل مرة كوشة من الحانوت، كل مرة كوشة من الحانوت. قايدة قالت لي شوفي لي انا راه لقيتيني باقا حيه، ديري فين تكوني راه ما عندك فين تكوني. جاية ليهم حتى درهم ما كاينه في الجيب، جاية غا انا والرضاعه ديال الدري محفورة واحد الحفرة قدا قداش من الفوق. قلت لها ولا حنا لا les couches كلا لياتك، لا جلابه مقوده، لا الفلوس تحت منك، جاية لي غا هكاك. وفينا ما طلامتك دابا، فينا هو دارك؟ اقسم بالله في ديك 8 ايام الى تما فين جمعت راسي وقفت. لان صاحبتي كتمشي دابا كديري الطلامط وديري السدادر وديري الزرابي حدا لالياتك باش تقدي مع حالك، ملي نوض هو يقول لك خرجي عليا، يعني ويقول لك هو خرجي عليا، ما لاقلك تهزي الطلامط، ما لاقلك تهزي السدادر، ما لاقلك، وتقولي له انا اللي درتهم نهار اللي نهار واحد النهار قال لي خرجي عليا، بقاو فيا غير هاد السدادر اللي درتهم بعرق حتى كنرجعو. قال لي واش خدامه؟ قلت له انايا راه ما غنمشيش، ماشي عليك، ما غنمشيش على هاد السدادر اللي بقاو فيا درتهم بعرق كتاب. قال لي فاش خدامه؟ واش خدامه؟ قال لي واش خدامه؟ عمرك خرجتي خدمتي؟ قال لي وريني فين خدمتي. نقول ويلي واش ما ليا حتى حاجة انا كاع. تما تاكدت بان حاجة صافي، ما بقيتش كنزيد، اقسم بالله ما بقيت كنزيد. طلعت وحدي اللي درتهم في ديك 10 سنين ما بدلتهم كاع صافي، حيت عرفت هذاك الشيء ماشي ديالي. قلت انا فين جالسة كندعي، ما عندي لا دار لا دوار لا محل لا والو. قال لي واش خدامه؟ قلت له درتهم بعرف كتافي ما غادا. قال لي واش عمرك خدمتي؟ قلت له ما خدمتش، ولكن راه حيدت من كرشي، حيدت من تفركيسي، حيدت من جنابي، حيدت من الشكلاطي، ما كناكل الشكلاط كي العيالات، ما كندير الريحة في العرق كي العيالات، راه كنجمع الريال على خوه. ملي قال لي مالك حتى حاجة من تما، قلت له كون هاني كون هاني، صافي ما بقاش. جزاك الله. لان صاحبتي اصعب حاجة فاش كيقول لك مثلا، ها هو كيقول لك مرة جوج يلاه تمشي. دابا راه ولفها لك، كل سيمانه خصو يديك لداركم. لا الا بصح. شتي ولا؟ دابا شنو غندير اخي 5 سنين؟ دابا فين؟ في دار امك ولا في دارو؟ ولا في دارنا. حتى هي خدمانه. اه. دابا ولف هو الشي، الراجل الا غضبات المراة كيعجبو الحال، لانه كيكون قاعد بوحدو، برافو، ولا كيجيب شي صاحبو، كيديروا طويجين، كيديروا شاروكه وحاروكه، هو وصاحبو كيشوفوا التلفازه، كيلعبوا، كيضحكوا، كيقصروا. وحنايا كان واكلين الزلط، واكلين الزمت عند والدينا، زامتينا، فين ما كانت خانزه تجبدها لك، تقول لك عفطي عليها. صح والله العظيم. ما دابا ما تبقايش عرفتش تخرجي شنو بنتي غندير. من محالك، ما تبقايش تخرجي من دارك. الا قال لك خرجي، قول له خرجي. واخا خالتي درت ليا، يقول لي واخا، يبقى يقول لي الا بغيتي دابا غير نقاش. كنقول له دابا نهز شي حوايجي شي نهار ونمشي، ما تعرفيني فين مشيت. هو كاع يقول لي غا سيري. لا، ما تبقايش تقوليها له، حتى انت la faute فيك. ما تبقايش تخرجي، فهمتيني ولا لا؟ ما تبقايش تقولي له شي مرة غنمشي. بصح. وما تبقايش تخرجي من دارك. واش والده معاه؟ اه، عندي وليد. هزي ولدك دابا وسيري لدارك، قول له نهار نخرج من هنا غنخرج بقانوني، فهماني ولا لا؟ آه. نصيحه، قول له نهار اللي غنخرج من داري غنخرج بقانوني، ما خارجاش. حيد انا نهار اللي قررت انا ما نخرجش، والله ما بقيت كنخرج، اقسم بالله ما بقيت كنخرج، صافي كندير تيبان. واخا دابا انا كيبقى فيا الحال بديك سيري، كنقول انا مالي، اش خاصني كاع باش لا. باش هاد لا. الخناقة قالت يقول وحده سمعي، تبارك الله بعقلها، قالت كيقول لي سيري، كنقول له سير انت، ما نخرجش من داري. دارك ودار ولدك بقاي فيها. هو ما عجبوش الحال وبغى يبدل، يمشي اختي يدور في الزناقي، يتلاوط ويرجع لدارو. ما حيدي هاد الافكار هادي ديال نبقى نهز ولدي، حيت انا كنت كنديرها. واخا كيجلس واخا خالتي دريسيه وجالس في الدار كيدير معاك السم ديال العيالات. وانا ما شغليش فيه، نعيش انا وولدي، نعيش انا وولدي، نضحك مع ولدي ونلعب ونتفرج. يدير السم ديال العيالات شغلو هذاك، حيت الا ولفتو بحال هكا، الا جا شي صغر وما غضبتيش فيه، ما يعجبوش الحال، غيدير المستحيل باش يدابز معاك. قالت وحده ما ديرهاش، قالت وحده النخال النخال وفقصيه. انا ما ننصحكش تبقاي تخرجي من محلك، لان الراجل الا ولف المراة تبقى تخرج، نهار اللي ما غتغضبيش وتخرجي شي شهر غيقنط وغيبقى يدير لك المستحيل باش تخرجي، فهماني ولا لا؟ حيدي هاد الفكرة ديال الغضيب. نهار يقول لك خرجي، يقولوا انا نهار نخرج جبتيني بقانوني نخرج بقانوني. انا ما اعطاني با باش يتهنى مني، باش نجيب له، ولا نهار اللي تخرجي خلي له ولده. نخلي ليه الدري. واه، ما تخرجيش من دارك كاع، ما تخرجيش من دارك. يقول لك ما فيش، تقول له ما فياش، نهار اللي تجيب لي الورقة ديالي الطلاق نخرج. انا يا مرت الراجل ما عندي فين نمشي. قالت والله خالتي حتى درتها، انا ما عندي فين نمشي، داري هذه دار ولدي. تبقاي تقولي له دار ولدي، قول له دار ولدي هذه، ما عندي فين نمشي. ولا دار الناس كرا. لا، دار الناس راه كتسمى دار ولدك غدر. صح. جيتك غدر الناس راه على الكرا. لا، غدر الناس راه على الكرا. ونكذب عليك. شوفي، قول له دار ولدي هذه، ما عندي فين نمشي. انت اش قلتي لي؟ ديك دار ولدي. دار ولدي هذه، ما عندي فين نمشي، فهمتيني ولا لا؟ آه. ما تخرجيش من انا دارك. عصبية، عا كيقولها لي بحال لك ما عرفت اش قال لي، كنقول ليه نيت دابا. ما نيت. ترضاوش. انا كنت بحالك. شحال عندك من عام ام جنات، ام عمران؟ دابا عندي 27. هذاك هو l'âge، كنكونوا débiles، كنكونوا مهرسات، كنكونوا خام، كنكونوا مادة خام. حتى انا ما كنتش كنرضى، كتقول لي امي قاعدين في محل، كنقول لها واش واحد قال لي خرجي عليا ونقول ما كنرضاش، ما كنرضاش، ما حتى انا كنقول لهم واش بغيتي نحماق، واش بغيتي نحماق. واحد النهار مشيت غضبانه وامي الله يرحمها خرجت هي واختي، قالت لي وعجني شي رغيفات نديرو الرفيسه. جيتي يلاه كنعجن. وحده قالت لي قلت لها امي راه قال لي دين امك. ما داركش في عليا. اسمعي، قلت لها امي راه قال لي دين امك، قالت لي وصلنا حتى لدين امك، قاعدين هنايا في دار باك، هاكي واحد القصريه حين عجني لنا الرغيف وفرتيهم على ما نجي باش نصب انا المرقه. يلا بديت كنعجن، جا دق، اقسم بالله باقي في يدي، نقول لك زيد نهربوا راه امي حالفه عليك. لان جيت دارت لي كوبانيه ديال الطحين قد هكا، قالت لي خلطيها وعجنيها، حيت العجينة من يديك تزيد نهربوا راه حالفه عليك، راه قلت لها عايرتيها. جداني البرامي تبعتني امي الله يرحمها في الطوبيس، قالت لي ويا المدلوله جاب عليك الجماعه، ذبح عليك، عورط بيك، جاب الرجال، جاب الفقر، جراتني من شعري، قالت لي ويا المدلوله ها جا هو يبوس لها راسها، قالت له بعد منك عاد انت يا بلا جي وعاد نهضر معاه. ايوا يا المدلوله جاب الجماعه، جاب الفقهاء، جاب عليك، وهي تدور عنده، قالت له عطيها وزيدها عطيها. انا بحال ولفت بحال دابا كنجلس بلاتي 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 نمشي معاك، قالت لي بعدي مني يا لاله ما كنعرفك ما كتعرفيني. صافي صافي ما يكون غير خاطرك تسناي نمشي معاك. قالت له ها هي عطيها وزيدها، رجعتو عليا ومعانا عارفه رجعي ما ناصش من غدا داكشي اللي قالت لهم الله يرحمها غيدير، وانا نتبعها قلت لها سيني سيني نمشي معاك سيني امي ما تقلقيش. قالت لي منك ليها لاله بايعه راسك رخيصة منك ليه، وإلا عطاك ما تجيش لعندي راه ما غنحلش عليك الباب. قالت لك وحده كاع عندنا نفس الام، اقسم بالله لا بصح والله لا عندنا نفس الام والله. عاودتي مسكتي، انا غير كنتعاود مع الناس حيت عرفتك ما عندك ما يتقال. دابا شنو بغيتي نقول لك؟ سيري لدارك، هزي ولدك دابا في هذا الليل وسيري لدارك. ناري ديك عزة النفس. لا ما كايناش عزة نفس، صافي ملي كتزوجي ما كايناش عزة النفس. ياك خالتي الدريسيه. كناكلو الدق على ولادنا وكناكلو. انا نقول لك ما تولفيش لهاد الخريج، ما كايناش عزة نفسي ما بين الراجل والمراة، ما كايناش عزة النفس. واش فاهماني؟ بلاتي نعاود لك خالتي الدريسيه وحده. ملي مشيت مؤخرا لقيت واحد النمرة، ملي قلت ليه ديال من هاد النمرة ما بغاش يعطيني التليفون، قلت ليه كتهضر، قال لي ما كنهضر مع حد وكيحلف بالمصحف. ملي رجعت مسح الواتساب والفيسبوك، قال لي باش نتهنى انا كاع من هادشي اللي كيجبد ليا النباش انا غنمسحو قدامك. قلت ليه هي ارى الواتساب بعدا خليني غنشوف ومن بعد مسحو. دوزت ليه هذيك على اساس انه ما كيهضرش. ودابا فيما كنت كنهز التليفون كيتحسس. ام عمران راه اكبر la faute كنديروه، راه والدينا كانوا ذكيين علينا حنا. انا عمري في حياتي قد ما عشت انا في العمر وقد ما تزوجت وولدت ولادي ما شفت امي الله يرحمها خارجه من بيت الناس ديالها، الله يرحمها ويوسع عليها. شي مواتنا كانوا مساكن اميات ما قارينش ولكن كانوا واعيات. ونفس الحاجة قالت لي شوفي لي عمرك ما تفرقي الوكر مع الراجل، مازال كتكوني قدامه واخا شي حاجة غيخزرك. اما الا بقيتي انت امي الله يرحمها في حياتي وولدت ولادي ما شفت امي الله يرحمها بايته من غير بيت النعاس ديالها، وكان عندنا بيت النعاس مقدس كندخلوا امي الله يرحمها بالساروت. شي نهار اللي كتجمعنا فيه كنفرحوا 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 كنفرحوا، كتقولنا بلاتي بلاتي شوية سيروا غسلوا رجليكم ندخلكم للبيت. كندخلوا عندها البيت وكتجبد واحد الصندوق وتورينا التصاور ديال جدي الله يرحمها وجداتي الله يرحمها. وريحه الكافو وهذوك les ors محددين ومجموعين في داك الصندوق. كنا كنفرحوا وكتجبد لنا تكاشطه من واحد الباليزه فيها البزيمات قد هكا بحال السوار تاع الحبس. كتحل لينا ديك الماليطه وتبقى تخبط فيها وتحلها، وحنايا كنبقاو نقيسو: يا مي، هادشي اللي كنتو كتلبسو هذا يا مي. كنا عندنا بيت النعاس شي حاجة مقدسه. وفوقاش كندخلو نشوفو هادشي؟ ملي كيكون با الله يرحمه ويوسع عليه في النار في خميسات، عاد كندخلو لهداك البيت. فهماني ولا لا؟ وقالت لي امي الله يرحمها نهار تزوجت: شوفي اللي دابزي تقامشي تقاتلي بيت النعاس ديالك ما تخرجيش منه، هو المكان الوحيد اللي يمكن تلائم العائله. حيت دابا ملي كتخوي على راجلك انت كل جوج المرات في الشهر، جوج المرات في الشهر، غيولف بوحدو. والا مشى تولف بوحدو راه صعيبه، راه صعيبه. دابا ملي كترجعي كيقول علاش جايه؟ علاش؟ كيولي شاطي مع وحده اخرى، كيولي عاجبو الحال، كيولي يعيش التزوفريت اللي توحشها. بحال كنحس به مرتاح. برافو يقول عليك. لك انا عادي. ما تقلقيش، ما تقلقيش، راه كلهم كيرتاحوا ملي كنخرجوا. انا براسي ملي كنت كنخرج عند با كان كيفرح. علاش؟ كيتجمع مع صحابو في وقت ما بغى، كيجيب ولاد اختو معاه للدار، كيديروا طاجين، كيديروا طاجين، كيتفرجوا في التلفازه، كيضحكوا، كيلعبوا، كيعجبهم الحال. راه كيعجبهم الحال. ما تقوليش ليا ما كيعجبهمش يعيشوا التزوفريت، كيتوحشوا العزوبيه. انا فاش كنت كنمشي غضبانه كان كيفرح، كيدخل ولاد اختو، كيديروا طاجين، كيضحكوا، كيلعبوا. اش بغاني انا نجي نكد عليه؟ جيب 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 جيب. واش فهماني ولا لا؟ واخا خالتي دريس. عليها كنقول لك سيري رجعي لمحلك دابا، هزي ولدك وسيري لدارك. قولوا لا لا خويا، انا مجوجه حلالا طيبا بكاغيطي، ما نخليش راجلي بوحدو. داكشي اللي تقولوا له الصاحبة قوليه له انت، وربي ولدك تحت باه وما تبقايش تخوي الدار. يقول لك خرجي عليا، قول له ما خارجاش، دار راجلي، فين ما كان راجلي غنكون معاه. ولفيه، ولفيه، ولفي راجلك يولف عليك، ولفي راجلك يولف ولده. انا نصيحة كنعطيها لك، هادشي كنت كنديرو انا بخصيص عقلي، انا كبر منك ودزت في التجارب. كنقول لك ما ديريش les fautes اللي كنت كندير انا وكانت كديرهم الاخرى والاخرى والاخرى والاخرى. راه كيعجبهم الحال ملي كنخويو الدار، كيرجعوا حياة العزوبيه، كيتجمعوا في القهوة حتى لشي وقت، كيتم جاي للدار مأكد ما كاين لا صداع لا غوات، حيت حنا فينا ندير بلا ما كنشعروا. صح، عندك الحق. وخلقي اجواء زوينه، بحال دابا غدا يمشي يخدم يجي يلقاك شاعله الشماع ومنعسه ولداك ودايره شي طويجين وبراد والله واخا يكون كيشاطي مع شي وحده نسيه انت فيها، مادام خداك وعطاك كنيتو الا وحامق عليك. ولكن حاولي ما امكن تهبطي شوية وحيدي ديك عزه نفسي، هي اللي كتخرج عليكم باش طلقتو. واخا خالتي الدريسيه، الله يرحم لك الوالدين. الله يسهل عليك بنتي. دابا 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 سيري. دابا هو راه كاين خدام الليل. واخا ما خدام الليل، يجي الصباح يلقاني تما، يلقاني تما. ام عمران. دوزي خدي عا جوج بوكاديوس ب 160 ريال الواحد ولا والله الا بصح. ها؟ اه، عندك الحق. نمشي دابا ونجمع داري بالليل وندير ريحه جافيل. دابا شري سانيكروا وجافيل وندير جافيل وسانيكروا ونقاد داري، ملي يجي الصباح يلقاني كاينه، الصباح يلقاني كاينه. عندك الحق. فهمتيني؟ وندير تيبله وسريق العواد. قالت لي وحده بغات ما تغضبي على داركم، جيبي داركم عندكم. ها؟ بصح النيت. قالت لي كيفاش؟ وحده بلاصة ما تغضبي زعما انت عند داركم، جيبي داركم لعندك. هذاك التبرهيش هذاك سميتو، هذيك ما كنتيش تقراي. نجيب دارنا لعندي، شلا ما نجيب لدارنا لعندي. سيري تقدي مع راجلك، يجي الصباح يلقاك في الدار ويشم ريحه جافيل. دابا اعمل ولدك العينين، كبي واحد 5 يطرد. شكرا خالتي الدريسيه، الله انا يحفظك. النهار مشيت وحليت الدار وجبيت وقديتها وصايبتها وبيت النعاس دورتها هك. جاب لي يمشي للطواليت، هو كان عقل بيت النعاس دايرة هنا، انا دورتها له هنا، زعما بغيت نبدل la mode، زعما راه انا جيت جاي نوض للطواليت، راه بيت النعاس مقلوبة هنا. هو يدخل في الحيط هرس واحد السن، بداو الدمايات سايلين، قال لي الله يعطيك مصيبه، كل سيمانه نبدل النعاس. قالت لكم ولا رحمه مزيان تبدلي الدوري بيت النعاس باش الراجل ما يقنطش. كل بيت. جاي نوض للطواليت صحابو الباب ضرب راسو مع الحيط وتشوفي الدمايات والشلقومه قداش. قال لي الله يعطيك الترك، الله يعطيك مصيبه، كل سيمانه مقلبه لي الناموسيه. قلت له لا، قلت له حنا باش ما تقنطوش. والله العظيم. قلت له، قالت لي امي رحمه ضروري تبدلي بيت النعاس كل مرة في جهة باش الراجل ما يقنطش. وانا خالته الدريسيه راه قلت ليه بدل النمره، بقى عليا اليوم غدا لا ديال الخدمة لا واختي شحال هادي. كتحكري، وشحال كتحكري، شحال ما غطوليش، بدل النمره. واش انت مو؟ واش انت مو؟ سيري تكمشي، سيري دابا هز. ودابا علاش مجمعة عليا معايا؟ دابا راه عندكم 6 في المغرب ولا تقديتو معانا؟ 56 دقيقة. دابا نتوما بحالنا بحالكم في المغرب 7. قرابة ضرب 7، 18 و 50 دقيقة. طبعا عليا في قسمين هادي ما في يديهاش. دابا فين هو؟ مشى يخدم ولا باقي؟ مشى يخدم. نوضي جمعي راسك، سيري حلي داركو وحكيها وحكي الطواليت هي الاولى وديري سانيكروا هي الاولى. هي الاولى. حكي دارك ودوشي بالليل وقادي وصايبي، يجي الصباح يلقاك هكا كي الورده. سيري سيري تكمشي سيري، ما كاين غضب. قولوا ما بقيتش نغضب، انا راجلي يقتلني ولا نقتلو، يدفني ولا ندفنو. سيري لالا سيري دافعي على دارك، نتوما كتخويوها للخاليات الخانزات. والله العظيم. شكرا. ولا عندك السوارت؟ الا ما كانت عندها السوارت غتدق على مولات الدار تعطيهم ليها. لا عندي. وشعلي القران في دارك، شعلي سورة ياسين، شعلي سورة البقرة من العين. والله الا بصح عرفتي شنو، حيت فاش كنا عايشين مع دارهم لا اله الا الله خرجنا قلنا زعما غنرتاحوا. لا لا هي في دارهم كتقولي لا، هي مع اخت امه، ملي كتخرجي كيتلاها معاك هو. اقسم بالله. ملي كنكونوا ساكنين مع مواتهم كنقول لهم امك دارت ليا، اختك دارت ليا، مرت خوك دارت ليا. ملي كيفرقوا معانا كيلقاو عطوط البرطوط، ما كاينه لا مرا لا والو، كاين على الفم واسع. ودابا هو راه خصو تقعدي معاه باش يولفك، حيت عاد فرقتو انت كل مرة غادا لداركم، خليه يولفك بعدا، خليه راه هو يلاه دابا كيتاقلم مع الجو، كيتصالح مع الجو، كيعرف راه دار دار. انت ما خليتيش يولف دار، كل مرة غادا جاية غادا جاية عليه. مات قول له ما غاداش، قالت لك وحده ردي علينا الخبار، راه غدا ان شاء الله تردي علينا الخبار. هانيه صافي. وسيري نوضي جمعي، راه بنتي لي مخرجه فيك، نوضي جمعي راسك. والله غندير داكشي اللي قلتي لي. ما ديش معاك ولدك، خليه ينسى بانه والد، راه كيحماقوا على التزوريت. مرة تفكريه راه والد والد والد، خليه عند امك شوية ينسى بانه والد، راه كيفرحوا ينساو بانه والدين، ما كيقدوش على المسؤولية. قال لك يرتاحوا. يرتاحوا، خليه عند امك شوية، قول لها امي غنمشي غير نسخر راجلي يعيط ليا. عرفتي شنو امي جالسة كدير ليا من بعيد بصبعها؟ نولي اوه انا صار بدات شنو قالت لك امك؟ فين غتمشي؟ قالت لك 4 4 ثاني. زعما الدري دي معاك. أربنم أربانو أربنم. ندي معاك أربنم. باقي صغير. صاحبي قالت ليها ما تمشيش، قالت لها ما تخليش ليا أربنم. قالت لها امها. لا يا الله. صاحبي قالت الله يبغي تعرفهم. صاحبي بغات دير لك عزة نفسي. قلت لها شوفي ما تبارك الله ولفات بها، قالت لها ما ترجعيش له، قالت لها لا ما تخليش لي أربان نمتي معاك. صاحبي دير لك امها ولفاتها، قالت لها قاعدين ندير لك العز، قالت لها ما تخليش لي أربان نمتي معاك. لا امي ساعديني على الرجوع، ساعديني يا امي على الرجوع، خلي معاك امي ولدي غنهار. خلي معاك امي ولدي غنهار. غنهار غنهار ولدنا غنهار، تجينا ربا غنهار. هي كضحك. قلت لها ما تخليش ديالك. انا قلت enfin واحد la maman compréhensive. او عندنا في المغرب واحد الام تبارك الله باع القيمة لبنتها. قلت لها ويلي ويلي، امها بغات تبقى معاك، دي معاك ما نشدوش، دي معاك دي معاك راه ما غنشدوش. قالت لك وحده تا امك ما تسيق. قالت لك وحده تا امك ما غتسيق دارها بجامي وتشعل حتى هي الشموع والدم. ناري. قالت لك وحده تا امك ما تسيق دارها. داكشي اللي تبغى تصبر المنطقة. تا امك ما غتسيق دارها ودير ساني كروا وجامي. الدريات سمحوا لي انا كنبغي نضحك، انا الدريات كنبغي نضحك، انا هبيله بحال هكا ما عرفتش كي ندير. ما نعرفتش فوجت معاكم هاد النهار. الدريات كنبغي راه بزاف د الحوايج كنبغي نضحككم فيهم ولكن كيسجلوني. والله حتى كنبغي نضحك. شتي انا مباشرة كنضحك اكثر من تيك توك. تيك توك كيبداو يضحكوا الحرام من بعيد. يلا بنيتي الله يسهل عليك، انا غادا نجمع الماليطه دابا. خلعتوني قلت لهم هاد الماليطه هادي ما لايقاش. الدري الناس ديال المونيكار اللي عنده شي ماليطه ديال 10 كيلو يصيفطها ليا دابا يجيبها ليا. الناس ديال المونيكار انا مزوقه في الله وفيكم، اللي عنده شي ماليطه يسلفها ليا دابا. انا هادي قلت لي ما لايقاش، ما طلعش ليا في الطيارة. قلت لي ما طلعش ليا هادي في الطيارة. خالتي الدريسيه غتجيبي لنا الكادوات من تكوني جاية للمغرب. بنت اختي جايبه الطوموبيل ما غنهزش تقل، غادي نخشيهم ليها في الطوموبيل، فهمتيني؟ ربي يخليك عاد نضحكوا معاك. بنت اختي غادا بالطوموبيل 3 ايام من المانيا لباري. قلت لها les cadeaux اللي يجيوني غنخليهم عندك في الطوموبيل لان هما جايين عندنا الله اعلم. قالت لي اختي ما تقوليش راه جايين حنا في شهر واحد هي وراجلها. وحده قالت لك حتى ما بغات تشري بوكاديوس. قالت لي حتى ما بغات تشري بوكاديوس. كلشي. يا الله تبارك الله عليكم خالتي الدريسيه، شكرا لك بزاف. ما بغات تسيخ وساني كروب. قالت لي حتى هي بغات تاكل بوكاديوس. تمك بغات. قلت لها حتى هي تنوض تسيق بساني كروب تشري بوكاديوس. دريات غندير لكم tartare de thon دابا هو باش نتعشى. شكون اللي بغات ندير لها tartare de thon قبل ما نجمع الماليطه؟ دريات شكون اللي بغى نشارك معاه tartare de thon؟ شكون اللي بغات نشارك معاه tartare de thon؟ انا دابا غادي نديرو نتعشى بيه ونصورو لكم. يلا الدريات باش نجمع الماليطه ديالي عاد ندواش عاد. الدريات راه ما غنصبغش انا شعري هاد العام، ها باش نشرح لكم. انا شعري دابا هاد العام ها هو هذاك شفتو الشيب، شفتو الشيب، شفتو الشيب. شكون اللي شاف الشيب؟ شوفوا الشيب. ما غير البرد اختي، راه غير البرد، ما نصبغ ما والو، غير البرد اختي. انا البرد كيرتاح ليا الشعر ديالي، الراس ديالي. ما غنصبغ ما غندير les mèches، ما غنصبغ ما غندير les mèches. ها هو الشيب، شفتوه؟ شفتو الشيب؟ ما غنصبغ ما غندير les mèches، لان غير البرد ما شافني حد. ما باينش، اقسم بالله كنخلي شعري اختي يرتاح. ها هو الشيب، والله ما على بالي ما فيك شي. زوين شعرك، اش بقى فيه؟ شتي انا الا قلت لشي واحد زوين شعري يبقى يضحك، حيت انا ملي كنت صغيرة كيسولوني اش كندير لشعري، كانت لهنا اللي قلتي له شعرك زوين، اللي قلتي لي شعرك زوين يضحكوا عليك الناس ديال الدرب ديالنا. انا كان فيا غير الشعر، كان شعري حتى لهنا، ما بقاش عندي الشعر. فاش كنت صغيرة كان شعري غزال يعني. دابا غندوش بالزربه، نجبد له غير هادو، بارك عليا غير هادو هكايا. ياك الدريه كبير غير هاد المشيطه في المطار، ياكو غير هكا. عرفتي راه ما شاء الله عليك. ياك ندير غير هكا في المطار. صافي. غير هكايا ندير ليهم هكايا في المطار، صافي بارك عليا. نجبد غير هادو، غير هادو بارك، نجبد غير صافي. جاك زوين صافي غير بحال هكايا صافي. يلا الدريه تنمشي نجمع الماليطه وغادي ندير لكم هذا. شكرا لك بزاف. يلا الله يعاونكم، شكرا جزيلا، كنحماق عليكم. ام عمران. الله يسهل عليك، شكرا. يلا جمعي الوقفة. كنسمعك. يلا جمعي الوقفة. شكرا لك خالتي الدريسيه، الله الله يحفظك. يسهل لك الغزالة ديالي. امين، بارك الله فيك. قالت لك وحده، قالت لك ماما تقيت تاتسان ميدن. شنو؟ قالت لك تقيت تاتسان ميدن. علاش؟ قولي امك بالشلحه شنو هي تاتسان ميدن. ولا راه عرفتها. تقيت تاتسان ميدن، زعما كلشي عارف هادشي. لا بدر شكرا جزيلا. مش مسكين بدر كيسد باش يرمي ليا الكادويات بدر. يلا الله يسهل عليكم، شكرا جزيلا، كنحماق عليكم. يلا شكرا، سلام.